وها باش مزيان تكون عندك plaque ديما في الدار. والله العظيم انا راني معروضة اليوم العرس ديال هند مكاوي، الله يكمل عليها بالخير، و غادا فرحانة والله العظيم، جاية كنجري. باقي دابا شوية الحال. المهم غادي نصاوب شعري دغيا وغنشد ان شاء الله الطريق باذن الله. هانتوما كتشوفوا كيصاوب لي احمد vite fait، ها هو شوية يكون صافي سالا. هانت شوفي ال bouclage كيفاش داير، يعني كطيحي en panne. راكم عارفين الصالونات، راه عندي صالون، يعني déplacer تمشي، ماشي هي انك تصاوبي vite fait في الدار وتمشي، اولا تكون معك ال plaque مسافرة في شي مدينة اخرى، خاصك شي حاجه، خص غير شعرك يكون نقي. انا شعري يلاه دوشت نقي، غير هو ما مصاوبش، وما كفانيش الوقت نهائيا انني نمشي اليوم للصالون ونصاوب شعري، حيت ما مشيتش للصالون، كنت خدامه ما ساليتش. واكيد كما دائما كنشكر لكم هاد ال plaque هادي، حيت هانتوما ما كتشوفوا بعينيكم. Normalement فاش كديري ال plaque راه الشعر كيخرج محروق، يعني حيت ال plaque كتكون ماشي professionnelle، ماشي شي حاجة qualité زوينه، كتحرق لك الشعر. هادي قال لي احمد لدرجة كنشد la mèche كتزلق ليا في ال plaque، حيت ال plaque professionnelle qualité ديالها طالعه بزاف، كتخلي الزغبه بعدا فيها la brillance. انا ما نخليش هكا، راه غير يسالي ويبرد مزيان وغنحلو. عرفتي غير كيجي واعر. احمد كتعجبو يخدم بها، واخا نقول ليه في اي وقت عافاك dépanner ني راه مشى عليا الحال ولا شي حاجه، كتجي ساهله. راسو ما ضربش تمارة. عارفه راسو ما غيضربش تمارة مع الزغبه. لا ماشي بحال البروصه، وقلتي لي كتجيني ساهله، سهل من ال brushing او من ال bouclé spécial. ما كيخافش على الزغبه ديالنا، حيت هو contre البابيليز وداكشي، mais هادي كتعجبو، راه كيصاوبها لسلمى ديما. كانت تبارك الله ما شاء الله اليوم الخدمة في القهوة بزاف، ما شاء الله ما عمرها كانت من نهار حلينا ان 2، 2:30 سالا كسكسو، يعني على الاقل كيبقى حتى لديك 3:30 4 كيسالي. اليوم ما شاء الله بعدا la livraison قنيطره كاملة اليوم كلات من عندنا كسكسو، بصحتكم وراحتكم. ما ساليتش مع انا normalement كل جمعه كيكون عندي ال grand ménage ديال la cuisine ديال ال resto، يعني كتخمل كامله، كتهز وتحط بحيوطها، بداكشي اللي كنطيبو فيه كسكسو، بالحكان، الجيكس والصابون البلدي وداكشي كامل. Donc كانت عندي تماره، ما مشيتش حتى للصالون، وجيت دابا معطلة وانا معروضه. فهادي ضروري تكون عندك في صاكك وفي دارك، كنتي معروضة خارجه زربانه، عرفتي سهلة بزاف بزاف بزاف. انا غنحاول شي ماشا ي partager معكم حمد الطريقة كيفاش تدوريها سهلة. بصح هذه واحد الحاجة البنات كتعجب احمد في هاد ال plaque، هي قال لي حتى مشكلة ديال هاد les racines هادو ولا هاد الخليفات هذا ما كيبقاش كاين مشكل، عرفتي كتهبطهم ديال بصح. مثلا اللي عندها التشنتيف هنا في القدام وكدير ال plaque ودائما عندها مشكل كيهنيك. بعدا هادي اقسم بالله هذه خصها تكون عندك في الدار، باي طريقه خصها تكون عندك في الدار، حيت vraiment professionnelle qualité طالعه بزاف، ودائما كن partager ها معكم، وعندي des stories اكثر من هذه عامين وهي اللي كن partager معكم دائما، وهي اللي عندي في الصالون، وهي باش كنخدموا المشاطير العريسات، وهي بزاف ديال الحوايج كنديروهم بها، حيت ال qualité ديالها واعرة وما كتخسرش. راه plaque الا كانت عندك انت دابا في دارك نوضي وحليها وشوفي ليا كيفاش دايرة، كيخسروا، mais هادي vraiment واعره. وهاد la vapeur اللي كطلع هي اللي كتخلي الزغبه ما كتحرقش. دابا عاد فهمت كما قال لي احمد بالنسبة لهذيك la vapeur اللي كاينه. يعني تتساعد الزغبه واخا تكون مثلا حرشه ولا شي حاجة دغيا تتخرج وما كتحرقش. قال لك بالنسبة لهاد la vapeur اللي كتخرج كتساعد اولا، قال لك الزغبه انها تخرج مزيان، يعني بالنسبة للناس اللي شعرهم حرش. بلاصة تضربها بزاف الضربات تولي ضربه ضربه وحده وتطلق. فهمتي، عوض ما تضرب بها وتبوكليها وما تخرجش وتعاودي تبوكلي وما تخرجش. وتعاود انت في ال simple. اللي زغبتها. شوفي la brillance، شوفي la brillance، شوفي la brillance. هانتي ما دهنا شعري ما حتى حاجه، اقسم بالله العظيم. هانتي واعرة واعره. دابا نخليه يبرد ونحلو مزيان هكا بيديا كيخرج واعر. هانتي شتي تهزيه غير هكا احمد، دير بحال غدير ليا مشطه، شتي تهزيه غير بحال هكا هكا بلاتي. خليك انا هز. هانتي هانتي. مثلا بغيتي عندك ضريب صداق، عندك شي حاجة تقدر خفيفه، تجمع وديري في شي حاجة العيد وكايا، معروضه. هانتي قراص، والله الا هانتي. قراصه. هانتي قريريصه، وهذه تجيك هكا هانتي. تقدر تطلقوا. وتقدري تلقيه كما غندير ليه انا دابا شويه، نخليه غير يشد بلاصتو مزيان وغادي نوض غادي ال bouquet نفتحو. عمرو تيتحل وهو سخون حتى تيبرد. حتى كيبرد، تيقولها احمد حتى لل client دائما، وكيديرها حتى لينا حنا فاش كيصاوب لينا هكا. كنكونوا صراحة في الاعياد، في المناسبات، ما كنصاوبش الشعري في الصالون نهائيا، والله ما كنسالي، كتكون عندي الخدمة حتى كنجي للدار كنصاوب، نصاوب لبنيتاتي، نكون مسافرة نصاوب لبناتي. نبغي سلمى بعدا ولات كتحماق على ال bouclage، ولا كيصاوبوا ليها باباها تقريبا دائما كيصاوبوا لها، وما كيخافش على الشعر انه يتحرق حيت ال plaque professionnelle. ها انتم البنات، هذه هي ال plaque. normalement هنايا هادي كتعمر بالماء، هي اللي كتعطي ديك la vapeur باش كتساعد الزغبه انها تخرج فيها la brillance وما كتخليش الزغبه انها تحرق نهائيا. وكما قال لي احمد واحد المثال، قال لي مثلا كتبغي بحال هكا، قال لي تحددي شي حاجه، واش كتنوضي تحددي شي حاجة ناشفة واش كتخرج ولا حسن فاش كتفزقيها عاد كتحدديها كتعطي حسن؟ وقال لي راه هكا كتا ال plaque عطات حسن هكا. الصراحة عجباتني انايا وما كنفرطش فيها نهائيا، ما تهرسات ما حتى حاجه. كتشعليها من هنا، كديري الحرارة اللي بغيتي على حسب شعرك. وهانتي شوفي، هانت شوفي ليا السيراميك ديالها، هانتي بحال تقولي جديده، والله العظيم بحال تقول عاد خديناها، وهي راه عامين، والله العظيم لا عامين وهي عندي. وها ما كان ما صراحة ماليه فيها وكتبقى ديال الدار هادي، وكاينين خلاص ديال الصالون. ها نتوما البنات، المهم شد راسو مزيان، ها نتوما ما برد، يعني كتحسي بالزغبه انها هانتي كتعاود ترجع. المهم كما قال لكم قبيلة احمد، ضروري يبرد لكم ال bouclage عاد باش تقدروا تلعبوا به كما بغيتو. اما الا كان سخون، الا درتي ليها غير ها باقا سخونه، خصها تبرد مزيان باش كتشد بلاصتها. تقدي كما قلت لكم ديري مشيطه، هانتي يعني كتجيك سهلة المشيطه، حيت déjà ال bouclage اللي فيها كيخلي لك المشيطه تجيك سهله. كاين كاع اللي كتديروا هكا وتطلق لك هاد الجنيبات، ياك احمد اللي قلتي لي قبيلة queue de cheval، كتنفخي هادي وكتخليه هابط. هادي حاجه. كاين اللي كتدير بحال هكا مثلا، ديرها جنيبيه وتجمعها مع بعضياتها عاوتاني ودير لها خدمة ديال مشيطه اخرى، كل وحده وكيفاش، mais كيجيك ساهل. دابا انا غادي نفتحو، كندير هكا، احمد دابا عنده طريقه اخرى. ها نتوما البنات، شوفي ال volume اللي كيتعطى ملي كيتفتح. المهم تبدلي، بحال دابا انا ديما شعري simple simple simple، فاش كندير هكا déjà كيبان واحد la différence على الايام العاديه. هانتي دابا هكا، وفاش تلبسي ومكياج خفيف غيجيك زوين. صراحة انا غادي نلبس ان شاء الله باذن الله هاد القفيطين، هذا عامر من التحت، هذا كنت درتو في بنتي جنة في الحنة اللي كنت درت في الحمام، كله منبت باليد، الخدمة اليد. هانتوما كيحمق، شوفي ال design ديال اليد كيفاش داير. انا الصراحة من النوع الا كانت الحاجة مخدومة زوينة كنبقى واخا نعاود نلبسها ونعاود نلبسها ونحتفظ بها. دابا بنتي ما سلمى ان شاء الله بدات كتكبر ولات كتلبس معايا حوايجي، كنخبيهم ليها، الحاجة اللي زوينة كنخليها ليها ان شاء الله باذن الله نهار تكبر. هذا اللي غنلبس وهذا الشيء اللي كاين. نرجع لكم بلاتي.